بسم الله الرحمن الرحيم. تحية صادقة لكل الأحباء والأعزاء ومتبعي مجلة نادي الصحافة عبر التراب الوطني. نحط هذه الأيام بالمدينة التاريخية، مدينة السياحة، مدينة الصويرة، المدينة التي تتوفر على مؤهلات طبيعية وتاريخية وطبيعية تؤهلها أن تلعب دورا رياديا في المنظومة السياحية الوطنية والدولية. طبعا نقوم اليوم بزيارة أو جولة ميدانية للعديد من المرافق السياحية، وفتحنا العديد من النقاشات والحوارات مع العديد من الفاعلين السياحيين والمهنيين على مختلف أشكالهم وأجناسهم. طبعا كان لنا لقاء جميل ممتع مع أحد الفاعلين السياحيين ومدير أحد الوحدات الصناعة السياحية وفندق المدينة. طبعا فندق المدينة الذي يوجد في قلب الوسط مدينة الصويرة، وهو المحرك الأساسي. هذا الفندق قمنا بزيارته، وقمنا كذلك بزيارة مرافقه الخاصة. وكان لقاء مع مديره كما قلت السي السقلي الذي له باع في المنظومة السياحية. طبعا ونحن نتجول بين جنبات هذا الفندق الجميل. طبعا فتحنا نقاشا معه ووقفنا على مجموعة المعطيات، وهم متفائلون بهذا التخفيف الذي قامت به الحكومة المغربية. ثانيا هناك موضوع أساسي والذي تم نقاشه هو مدى الاستعدادات لاستقبال المهاجرين المغاربة والأجانب على مختلف أجناسهم. الوفد الإعلامي الذي يرافقنا في هذه الزيارة، كما تلاحظون نحن أمام فندق المدينة. البارحة كما قلت استضفنا العديد من الفاعلين، وكل يشيد بالدور الفعال للفاعلين السياحيين بمدينة الصويرة وكذلك بالجهات المسؤولة، وعلى رأسهم السيد العامل وكل جمعيات المهنية السياحية التي غير على هذه المدينة التاريخية. إذن بعد قليل سيكون لنا اللقاء مع السيد المدير العام لهذه الوحدة السي علاء الدين السقلي، فابقوا معنا. بسم الله. إذا أولا تنشكر الإخوان اللي جاو معنا هذا الصباح من مدينة مراكش وبعض المدن المغربية، الرباط والدار البيضاء والمجلة وبعض الفعاليات السياحية اللي جينا من مدينة الصويرة باش نلتقيو بعض الفاعلين السياحيين. وكان حظ كبير أن التقينا بعض الوجوه الشابة السياحية الكبيرة اللي عندها واحد التجربة في هذا الميدان. وباش نقصونا ونظرا للمحبه لهذا السيد انه تنعاودوا نصوروا واحد المره باش نخرجوا بالصوره الجيده اللائقه لا به هو ولا بالفندق ولا بالاطر ولا المستخدمين. ما فيها باس نعاودوا نصوروا كتسقلي تعطينا واحد الورقه تقنيه عليك عبر. علاء الدين السقلي، شو ديريكتور جينيرال دوتيل لو مدينة ان غالري في مدينة الصويرة. acteur touristique et dans l'hôtellerie depuis 2005 avec le groupe Accor, où j'ai pu avoir la chance d'avoir énormément d'expérience dans des marques différentes, partant de l'Ibis en passant par le Novotel, le M Gallery ou encore le Sofitel. Mais aujourd'hui nous sommes au Médina qui est un hôtel M Gallery. إذا كيف تقيم الآن الوضعية السياحية بالصويرة ديال هذه الظرفية هذه؟ لا بيريود ديال الجائحة اللي زدنا منها دازت صعيبة بزاف، لأن خسرنا أكثر من 90% من الزبناء والمداخل ديالنا. خسرنا بزاف ديال لي زيفينمون اللي كنا كنديرو في لوطيل وفي المدينه، كمهرجانات ك كونغري و بيان سيمينير، كانوا دي زانولاسيون اللي كبار بزاف وتضرينا بها بزاف، تضرينا بطريقه اللي هي كبيره. والان بعد التخفيف اللي وقع دوكا الوزاره الحكومه شنو تتشوف؟ Après les allégements, il y a bien sûr il y a de l'optimisme parce qu'aujourd'hui on est passé d'une fermeture totale à un couvre-feu plus important, à une ouverture de l'espace aérien, à une facilitation de la circulation au niveau du pays. Il y a beaucoup de dispositifs qui ont été pris de telle façon à donner de l'espoir aux professionnels de ce métier. إذا كاين واحد النقطة أخرى اللي معروف عليكم، أنكم الحمد لله رغم الجائحة أنكم يعني كنتم متشمرين
وزدتو واحد الوقيته وحليتو. الان اش ندير التاقبه باش ترقيو اكثر فاكثر الاداء ديال الفندق على مستوى الخدمات السياحيه. انا بحال اللي قلت دزنا واحد لابيريود اللي هي صعيبه بزاف، ولكن بقينا واقفين بفضل الشركه وبفضل الاوتور وبفضل المستخدمين ديال لوطيل. بقينا واقفين دو تيل فاسون اسكو ندوزو هاد لابيريود دو مانيير سيرت ديفيسيل مي نخرجوا منها بلو فور. دابا لوطيل وجد ان سيغتان بروغرام pour la reprise de l'activité, que ce soit en termes de formation pour les gens qui vont tous revenir au sein de l'hôtel pour reprendre les activités et refaire des formations pour les basiques. On a un programme d'animation pour encourager les gens à venir. On a des packages, on a des offres de telle façon à ce que les gens qui viennent, كل واحد اللي بغى يجي يشوف الطبيعه يلقى ان باكيج سبيسيال ليه، اللي بغى يجي يشوف البحر يكون عنده ان بروغرام اللي هو سبيسيال، اللي بغى يجي يدير لا تالاسوثيرابي او بيان لو سبا او سان دو لوتيل او سان دو لا فيل يجي يلقى كاع داكشي اللي كيقلب عليه اون بلوس دو لاكوي اي دو لا بريستاسيون اوتيلير اللي هو كيقلب عليه. طيب سي قلي طبعا خدنا معك واحد المجموعه من الاراء وفتحنا معك واحد من الاقواس وعطيتينا واحد النظره على الفندق. الان شنو تتوقع مثلا الناس اللي غادي بالنسبه للمهاجرين المغاربه، يعني كي تشوف هذه العمليات، يعني المغاربه كي تنشوفهم، يعني واش وجدتوا المهاجرين المغاربه؟ حنا كنوجدوا لجميع الزبناء بطريقه عامه، كنوجدوا لهم. حنا اللي وجدنا سي كو اون ادابتي نوتر استراتيجي تاريفير باش تكون في السياق ديال لو بروغرام دو لونيمتي اللي سميتو نتلاقاو في بلادنا. دونك انا بريباري كيف قلت لك دي باكاج دي زوفر اي سورتو انا ادابتي لو تاريف باش الناس يقدروا يجيو بواحد لي كونديسيون اللي هما ملطفين ويقدروا يجيو يزوروا مدينه الصويره ويزوروا البحر. اذا الرساله ديالك للفاعلين مره اخرى السياحيين والمهنيين والجمعيات المهنيه اللي كاينه في الصويره. il faut continuer la solidarité. غنبقاو متآزرين بيناتنا، نتشوفوا، نتعاونوا، نديروا دي بروغرام اللي حنا مجموعين، وحنايا حنا كفاعلين سواء اون تيرم دوتيلري ولا دو ريستوراسيون ودانيماسيون نتعاونوا مع لي زوتوريتي باش نبروبوزيو بليزيور اكتيفيتي في لافيل ونعاونوا الناس باش يكونوا ساتيسفي من لافي ديال الصويره. دونك خصنا نكملوا التآزر والتضامن ديالنا ما بين جميع الفاعلين. اذا تنشكروك بطبيعه الحال في هذا اللقاء التواصلي اللي حضرنا ليه اليوم، وبطبيعه الحال عندنا واحد السلسله من الزيارات اللي غادي نقوموا بها ونشوفوا هذه العمليه. اذا تنشكرك مره اخرى وتنشكر الاخوان فبقوا معنا. بسم الله. دائما حنا الان في الفضاء، اذا ما فيها بس نعرفوا حنا تعطينا واحد فين كاينين حنا دروك في الفضاء. مرحبا بكم في اوتيل لو مدينه. حنا دابا في ليسباس ريسبسيون لوبي اللي كنستقبلوا فيه الناس اللي كيجيو فيه نهار. اذا هذا الفضاء هذا فضاء كبير بطبيعه الحال حيت يجيو الناس، حيت يدخلوا الناس بطبيعه الحال الفندق. شنو هما الاجراءات اللي تدار؟ اولا dans le cadre du protocole sanitaire اللي خدينا ويلكم سيفلي ولا الاكوار اللي هو اول سيف، كيدخلوا كيكون تعقيم بعدا ديال لي باكاج هو الاول، وكنديروا تشيك ديال الحراره نشوفوا واش الحراره هي هذيك، وكيدخل كنديروا التعقيم وكيجيو الناس هنا. هذيك ما بقينا ولينا كنديروا واحد الطريقه اللي هي سريعه في التشيكين. هذا ملي كيجيو كيكون الستيلويات مع والسؤال مش وجهه المسبسه تنتكلموا على القطاع السياحي في الصويره. باش نرقيو القطاع السياحي في الصويره اشنو المطلوب؟ اشنو خصنا كفاعل سياحي الان بعد الازمه وبعد التخفيف؟ اشنو مطلوب منكم انتم الان؟ عشتوا واحد الازمه، عشتوا واحد الظرفيه قاسيه. il faut faciliter l'accès à la ville de Saouira bien sûr مع الاحترام ديال la sécurité et les précautions sanitaires. وخاصنا الرحلات الجويه يتزاد العدد ديالهم
خاصنا لا فيل تكون فيها دو لانيماسيون اي دي زاكتيفيتي. مزيان. خاصنا نتعاونوا حنا كفعال سياحيين سياحيين لي زوتوريتي ديال لا فيل باش نوفروا لو ماكسيموم داكتيفيتي في لا فيل باش الناس من يجيو الصويره يلقاو ما يديروا ويطولوا لو دوغي موين سيجور ديالهم. اذا دائما نواصلوا. حنا فين كاين دروكا في هذه البلاصه هذه فين كاين السي سقلي، حنا فين هنا. اذا عندنا المسبح، شحال من مسبح عندكم تقريبا؟ عندنا مسبح خارجي اللي هو هذا اللي كتشوفوا فيه، وعندنا مسبح داخلي اييه اللي بالماء البحر. الماء ديال هذاك الداخل اللي غادي نشوفوا من طبيعه الحال. طيب سي سقلي، اللي معروف عليكم ان كما قلتوا انكم عشتوا خسائر كثيره جدا اثرت لكم على الاداء ديال القطاع السياحي. اشنو الاستراتيجيه اللي غادي اولا داخل الفندق اللي غادي ترقي بها الفندق ديالك خلال الحمد لله بعد التخفيف وبعد اللي غادي يجوا المغاربه للصويره؟ الى اشنو درتوا؟ اشنو الخريطه اللي عندكم؟ حنا ما عمرنا قطعنا الاتصال مع لي الزبناء ديالنا، وبقينا معاهم باتصال بطريقه دائمه باش غير يكون عندهم لا بوسيبيليتي يجيو لا فيل يجيو. سادير بقينا معاهم في لي ريزو سوسيو، بقينا معاهم في لي زيميل، بقينا معاهم حاضرين دو تيل فاسون اسكو لي جون نوبلي با لا فيل ولا نوبلي با لوتيل. وكاينه واحد الاستراتيجيه اشهار ليا كبيره ماتونو باش نعرفوا لي باكيج ولي زوفر ديالنا بور الصيف وبور لا رونتري ان شاء الله بحول الله. دونك الناس اوجوردي يدخلوا لي ريزو سوسيو غادي يشوفونا، دخلوا لي زيميل ديالهم غادي يشوفونا، وحنا كنتصلوا بهذوك لان عندنا واحد العدد كبير من الزبناء اللي هما فيدال لوتيل وكيبغيو فوقاش يرجعوا. دونك الاستراتيجيه هذه ادابتينا لو بري ديالنا لو مارشي لوكال، وبغينا حنا نشجعوا حتى السياحه الداخليه. واخا دابا حلوا ليسباس ايريان مي اون فودغي باثمنه مناسبه باش نشاركوا في البادره اللي دارت لو ان ام تي دابا اللي هي نتلاقاو في بلادنا دو تيل فاسون باش نكونوا على هوتور دي زاتونت ديال المغاربه. اذا نشكرك على هذه المعطيات. طبعا غادي نبقاو دائما حنا في الجوله داخل الفندق، والان غادي نحاولوا لان باقي الحديث معنا مع الاستاذ طويل وشيق. وبالمناسبه نعاود نقول بان السي سقلي يعني عنده واحد الرغبه كبيره والناس غيورين على هذه المدينه باش تلقى السياحه. والان غادي نشوفوا بعض الغرف ونشوفوا عمليه التعقيم، فابقوا معنا. اولا تفضلوا الاخوان. السي سقلي حنا دروكا في واحد الاجنحه سياحيه ياك. اولا ما فيها باش تعطينا واحد ورقه تقنيه على الفندق، شحال فيه من الغرفه، اشنو هي المسائل اللي فيه؟ تفضل غادي نبداو نتكلموا. الفندق فيه 117 غرفه. هي فيها غرف وفيها اجنحه. شحال فيها من اجنحه؟ اجنحه عندنا 25. شحال من طعم؟ الطعام عندنا مطعم اللي كتشوفوا هنا على البحر. هي انا غادي نمشيو نشوفوا هذا الصباح حتى هو. عندنا مطعم انترناسيونال، عندنا مطعم مغربي. اذا فيما يخص الاطباق اللي عندكم سبا بطبيعه الحال. عندنا ان سونتر دو تالاسوثيرابي. طيب اذا عندكم واحد المركز. عندنا ان سونتر دو تالاسوثيرابي اللي هو معروف دوليا، وكان من الاولى اللي حلوا في المغرب. هي انت تحل هذا الوضع مهم. حل في عام 2000. عام 2000 مع لوفيرتور اللي كيتعطاو فيه دي سوان ا باز دو دو مير. مزيان. وشكون اللي تيفيد ليه بزاف، اجانب ولا المغاربه؟ الاجانب اكثر من المغاربه. الاجانب اكثر من المدينه. اذا تلاحظوا عمليه التعقيم. شوف الحاله ديال لوتيل كيفاش داير دو تيل فاسون اسيوغ لا كاليتي دو مانيير كوتيديان et faire en sorte de réussir la mission de chacun. Mais le plus important, c'est de faire le tour وتشوف الناس اللي خدامين معاك دو تيل فاسون باش تشجعهم وتحمسهم باش يديروا الخدمه ديالهم دون دو بون كونديسيون. طيب بالنسبه لازمه كوفيد بطبيعه الحال عطاتنا درس قوي، وبيناتنا بكل صراحه وتنقول هذا الكلام انه يجب اعاده ترتيب البيت السياحي الوطني مقارنه مع بعض الدول الاوروبيه. الحمد لله انه المغرب قبل ما تجي الازمه كنا غاديين في واحد الخطه ثابته. هذه الازمه هذه عرات الواقع، عرات بانه عندنا مشاكل كبيره في البنيه السياحيه. انت كفاعل سياحي اشنو خصك؟ اشنو خص اشنو الرساله يمكن تبلغ على الجهات المسؤوله؟ Je suis pas complètement d'accord parce que la crise بينات كاين ازمه، كاين مشاكل نخدموا فيهم، ولكن il y a eu une très grande réaction de la part des associations touristiques. اذا كاين مجهودات رغم هذا الشيء، كاين مجهودات ديال المكتب الوطني للسياحه والوزاره السياحه. دو سوتيان ايكونوميك ودو سوتيان استراتيجيك كانوا لي اسوسياسيون في المغرب والمهنيين ولي زوتوريتي او في اون سورت دو بريباري لو روبو. دابا عاد شفنا الصباح لو روبورتاج ديال لو ان ام تي دو تيل فاسون انهم كيوجدوا كاع لي مارشي ايميتور
باش يجيو dans de bonnes conditions في المغرب. Et moi je trouve que cette crise a été bénéfique d'une certaine manière parce que جعلتنا نشوفوا فين هما لي لاكون اللي عندنا ونديروا ان بلان d'action باش نخدموا على لافونير ان شاء الله de telle façon à ce que les résultats soient meilleurs qu'avant. اذا دائما تنواصلوا. اذا حنا في هذا تنشوفوا ما فيها باش نشوفوا الحمام. هذا الحمام تتم عمليه التعقيم بطبيعه الحال بشكل يعني يومي. تنشوف انا كل شيء تبارك الله راه معقم. ياك سي سقلي. La stérilisation se fait automatiquement après le départ de chaque client et tous les jours on fait l'opération nettoyage. طيب بعد هذه الجوله الاستطلاعيه داخل الفندق المدينه بمدينه الصويره نواصل اللقاء مع الشاب الطموح السي سقلي علاء الدين. نحن الان ما فيها بس نعرفوا حنا فين كاين في هذا المطعم هذا المطعم واش عصري تقليدي. حنا فين كاينين هنا؟ تفضل استاذ. حنا في لو ريستورون ام بيتش اللي هو ان ريستورون ميديتيرانيان ان ريستورون سور لا مير اللي كيتوفر على مجموعه من المزايا ومنهم اون بلاج بريفي اللي عندنا هنايا دو بلوس دو 800 متر كاري. اذا اش يعني يعني كي جا التفكير باش تكون هذا المطعم خارج الفندق؟ يعني شنو الميزه ديالو؟ الميزه ديالو هو ان الصويره كتميز بواحد لا اون كود كي تري امبورطونت اي تري بيل. البحر ديالها زوين وما عطاونا كان الامكانيه باش نديروا واحد ليسباس اللي الناس يقدروا ils peuvent se restaurer فيه بطريقه جيده et en plus être en face de la mer. قلنا علاش لا باش نوفروا واحد الفضاء جديد للناس ديال الصويره والزبناء اللي كيجيو. اذا الميزه وكما تنشوفوا انا كاين البحر ياك كاين البحر قريب على البحر قريب على هنا. واش تديروا شنو النوع الانشطه تديروا في الصيف؟ تديروا الانيماسيون ولا لا؟ قبل الجائحه كنا كنديروا الانيماسيون كنا كنديروا الموسيقى الناس كنا كنديروا السيرف والكايت سيرف ولكن مع الجائحه وقفنا هادشي كامل ونتمناو نرجعوا ان شاء الله بطريقه. واش كاين شي برنامج في هذا الاطار هذا؟ كاين برنامج اون اتوندون لي زوتوريزاسيون ديال لي زوتوريتي بيان سور باش نعاودو نردوا الانيماسيون نردوا السيرف والكايت سيرف والبودي بورد دو تيل فاسون باش الناس يجيو يلقاو ما يدار هنا. اذا واحد النقطه بغيت نقول لك واش تشوف بان هذه الاجراءات اللي دارت الحكومه حاليا كما قلتي قبيله واش كفيله باش ترجع اولا السياحه الدوليه وكذلك السياحه الداخليه؟ هذا هي بدايه باش نشوفوا او موان اون لور ديسبوار. داروا بزاف ديال التخفيفات دو تيل فاسون باش الناس بداو يدخلوا. ils ont ouvert l'espace aérien même si aujourd'hui c'est difficile il y a des listes A et B etc. ولكن au moins il y a une lueur d'espoir باش الناس يقدروا يجيو وبداو كيجيونا الطلبات والناس كيسولوا باش يجيو عندنا المريض. دونك هاد لي ديسبوزيتيف اللي خداو مزيانين بور لو مومون بور كومونسي اي شوي سور كو بلوس لا سيتوياسيون فيرولوجيك غادي تهبط والناس غادي يكونوا بلوس فاكسيني. الحكومه راه غادي دير دي ديسبوزيتيف واحد اخرين باش تسهل اكثر لاغيبي ديال لي توريست اي لي كليون. وانتم كفاعلين سياحيين كفاعل سياحي وكعضو في جمعيات سياحيه وطنيه ودوليه تسقلي اشنو نطلب منكم؟ اشنو نطلب من الجهات المسؤوله انتم كفاعلين باش جدوا لهاد انا غادي ندوي بعدا لا في ديال الصوير. Aujourd'hui, juste continuer le dialogue اللي كاين un grand dialogue ما بين الفاعلين السياحيين و les autorités, soit les autorités sanitaires ou bien les autorités en général. كاين واحد التفاعل اللي هو كبير وبغينا نستمروا بالطريقه هذه لان ديما كانوا كنصنتوا لهم دو تيل فاسون اسكو لا كولابوراسيون تكون لا بلو سامبل بوسيبل وكيعاونونا بزاف باش نرجعوا لاكتيفيتي ديالنا دو مانيير تري رابيد. كيعاونونا كو سوا او نيفو اورغانيزاسيون اي او نيفو ابليكاسيون دي ديسبوزيتيف وكيتفهموا بزاف وكنبغي نشكرهم على هادشي اللي دروا معنا. اذا دائما نواصل هذا اللقاء بطبيعه الحال التواصلي. غادي نقول واحد النقطه اخرى. اشنو هي النصيحه اللي تتبلغ للناس المستخدمين معك والاطر الاداريه يعني باش يستقبلوا هاد الناس؟ يعني كي خصنا نكون تديروا اجتماعات يوميه مكثفه؟ حنا اللي كنقولوا لو بلوز امبورطون سي كو الناس سورتو في لا في ديال الصويره والمستخدمين اللي معنا عندهم واحد الخبره اللي هي كبيره والاطر عندهم خبره كبيره وعارفين راسهم بان لو كليون اللي غادي يجي خصو يعطيو اون اكسبيريونس انوبليابل باش يمشي ما ينسى لا لوتيل لا صويره دو تيل فاسون يولي هو لامباسادور ديال لا فيل هو لامباسادور ديال لوتيل باش يقدروا يرجعوا عندنا. اي لو بلو غون امباسادور ديال ان اوتيل دون فيل سي ان كليون ساتيسفي. سي ساتيسفي غادي يمشيو يدير لك الاشهار وبلا فلوس. اذا اخر كلمه بهذه المناسبه لاننا غادي نعاودوا نرجعوا للمسبح غادي نقوموا بواحد الزياره. اخر كلمه بتقولها اللي بتبلغها للجهات المسؤوله وللناس اللي معاك وشكون اللي غادي تبلغ لهم رساله؟
Donc, merci mesdames les autorités, merci à monsieur le gouverneur, merci à tous ceux qui ont œuvré pour faire passer cette période dans les meilleures conditions. شكرا لهم بزاف. وشنو بغيت نقول لهم، مرحبا بكم في المدينه ومرحبا بكم في مدينه التصويره، وحنا راه دايرين كاع لي ديسبوزيتيف سو سوا سيكوريتير سانيتير، ومع المستخدمين دوتيل كنساينوكم بفارغ الصبر ومرحبا بكم. اذا حتى حنا بدورنا تنشكرك استاذ، ونتمنى لك التوفيق. وبصراحه الزياره كانت زياره جميله وكان عندها واحد الوزن ثقيل، واختيارنا اللوتيل ما كانش هكاك، لانه كانت واحد الدراسه ديال الاخوان الصحفيين، وكان واحد الاجتماع مكثف، وحنا نفكروا تنشوفوا طبيعه الحال. حنا ما نقولوش بان جميع الفنادق بمدينه التصويره هي فنادق متميزه وعندها مكانتها، وهذا بفضلكم وبفضل المهنيين ومجلس الاقليمي السياحه وبفضل السيد العامل والجهات اللي معاه. ولكن اختيارنا فندق المدينه اختيار عنده واحد الدلاله، عنده واحد الرمزيه كبيره، لانه يعتبر من اول الفنادق ويعتبر معلمه سياحه لمدينه التصويره، وفيه بطبيعه الحال فريق سياحي كبير اللي الهدف ديالو هو رقي المنتوج والخدمات السياحيه. واعتقد انه ان شاء الله راه ما غاديش توقفوا، وان المغرب الحمد لله غادي يعرف واحد كثافه كبيره ديال السكان الاجانب، السياح الاجانب، وبعض الدراسات الامريكيه اللي دخلت مؤخرا والناس متبعين فبقاو معنا. اذا تنشكركم وتنشكر مره اخرى وتنشكر الاخوان الصحفيين، والى اللقاء في فرصه قادمه بحول الله. Merci beaucoup.